السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. بغيت ن partager معكم واحد الحاجة اللي ضراتني حتى هي في خاطري. شكرا للاصدقاء اللي كيتبعوني، شكرا للمتتبعين الكرام، شكرا لعائلتي المحترمة اللي كتدعمني من الصغير للكبير، بلا بكم ما كانتش غتكون هذه القناة. شكرا لكم والله القسم الى من القلب. اخوان، الموضوع ديال اليوم هو هاد النباتات ديال الاحياء او الجرادي. كما كتشوفوا اخوان، راه الحشرة القرمزيه، ما عرفتش اخوان اللي عنده شي معلومة ي partager ها معنا. شوفوا الحشرة القرمزيه اخوان، ما خلات حتى بلاصة، مشات من الهنديه، هاي ماشي مشات، راه دازت من الهنديه، دازت لهاد النباتات اللي كيكونوا في الشوارع. شوفوا سبحان الله العظيم، كتاكل النباتة، كتقتلها، ما كتخليهاش تنوض كاع نهائيا. واللي عنده شي معلومة اخوان ي partager ها معنا، ي partager ها معنا اخوان. شكرا لكم وشكرا للتتبع ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جاي، والسلام.